احسن ما غادي نشوفوا هو هذا الكلام اللي قال هذا السنغالي اللي عايش في المغرب. كيقول ان الافارقة كامل كيشوفوا المغرب على انه دولة اوروبية وماشي دولة افريقيه. سمعوا الكلام ديالو وبارطاجيو باش اللي ما عارفش يعرف ان المملكة المغربية بعيدة بسنوات على باقي دول افريقيا. شوفوا الفيديو. الناس بزاف اللي باغي ال Maroc تاعها، ولكن هذا Maroc Maroc. هذا هما اللي مريضين Maroc. خوا خوا. لا، ماشي خاوة خاوة، هو l'Europe. ديال السنغال. ديال l'Afrique، ماشي السنغال بوحدها. السنغال، مالي، كوت فلوس ديال ديفوار. السنغال اش كديرها؟ طاح، ياك؟ طايحه. Maroc Maroc. ديال مالي طاح، ديال كوت ديفوار طاح، كلشي باغي يزيد ديال Maroc. الجزائر طايح. كلشي ديال كلشي، Afrique كامل الفلوس ديالو تاع Maroc. هو اللي عنده الفلوس فوق. الا جيتي ال Maroc هنا مثلا كتقدم شهر، شهرين، Maroc. كتسافر البلاد هل اللي لاباس اللي توما مالكم مريض، كتقول Maroc هادي وهادي. Maroc بخير، ماشي خال توما. انا سنغالي سنغالي، ولكن كنقول لك situation اللي كاين هنا، فهمتيني؟ قد ما كاينه في Maroc. قد ما كاين Maroc هو اللي كاين، ديال كاس ما ديال كاس هو اللي كاين. السلام عليكم.